هو وهي حبوا الدنيا أكثر من وسخ الدنيا، والديهم رعاه وصانوهم، حبوهم أكثر من الحب، خافوا عليهم أكثر من الخوف، اللي صرف ليتود واللي وكل قد الجيب، وهما في عمر الورد، في عمر الغرام، في عمر التفرهيد، اللي هز خوه الصغير، اللي مشي مع ولد الحومة والعشير، اللي حضرت ساكها مع أمها، اللي وعدت أختها بسوفنير من المنطقة، اللي خاتم خطوبتهم شاهد على عشقهم. وش لازم تفرهيد بعيد خاطر يحبوا خضار وهواء نظيف، نمشيوا في الصبحية ونرجعوا آخر العشوية، روندوني ولا تغرام برشا فينا، الدربوكة والزغريت، باكو الشيبس اللي يتفك من يد اليد، مصور الرحلة والسلفي، يخي احنا وين ماشيين؟ رنا من تونس بلادنا مانيش خارجين، رنا مرجنا الوالدين باش نعدي ونهير على الكيف. الكياس غريب عجيب، كي خزرنا لوطة خفنا، عمرنا ما تصورنا اللي باش يكون قبرنا. أمي بابا سامحونا، تعبتوا على تربيتنا وسهرتوا الليالي، الدنيا كحلة ما سمعنا كان حس اللطخة، يامي الواد يامي حسنا بيت، ترسينا واحد بالواحد بجنب الآخر، الكوبل المخطوب الخوف واللغط وليت فرد شلة، المصور البحبوح اللي غاصر في ترع الرمي، صوتنا سكت، طريقنا وفيه في طريق قالوا مجهز، طريقنا وفيه في طريق طاحوا فيه قبل وما تلفتولوش، شنو ذنبنا؟ شنو ذنبنا كي علمتنا توفى وحتى العداد ما هوش لينا؟ عمري ما قابلتكم أما نعرفكم مليح، هو وهي نعرفكم كل واحد، خاطركم تتخموا كيفي وكيف كل شاب، بيعينا بلفتة والمهم الضحكة وكل شيء إلا العشرة، تحلموا بالكبير في وسط قلوبكم طفل صغير، تونس ما تحبوش فيها دكة الشوكة، وربي ورضاية الوالدين في فمكم هي الكلمة، والوالدين راضيين أما ما همش مصدقين، نعرفهم مش باش تطفى اليوم الدين، اليوم نحتفل بميلادي أما ما نجمتش نضحك كيما الأيام الآخرين، خواتي وصحابي ميلادهم يتدفن اليوم تحت كلمة القضاء ونحن بيه راضين، أما إلى متى إلى متى ساكتين؟ قديش من كرزونة كميونة من واد من كار من جريمة، وقتاش الناس تتحاسب وتخلص؟ كنت نجم نكون معاكم، أنا أصلا معاكم، ما زلت نسمع في حكاياتكم، اللي ما نجمش يتحملها كياس مجهز، في ديسمبر انتهت أحلام شباب تونس.